السلام عليكم الدراري، لاباس؟ كي دايرين؟ بخير. المهم الدراري، واحد القضية خصكم تعرفوها، اللي يلا بغى يدخل، هادو الناس المبتدئين، هاد الفيديو ما غنقطعو ما حتى شي حاجة، يعني واخا الصداع ديال الماطر وكذا ما غاديش نقطعو. المهم الناس المبتدئه اللي بغات تتعلم هاد الحرفة، اول حاجة تنصحها انها تعرف الا شدت التليفون تعرف منين تيتكون هاد التليفون، تعرف الدوائر، تعرف الدائرة ديال الشبكة مناش تتكون، دائرة الاضاءة مناش تتكون، دائرة الشحن مناش تتكون، الدائرة ديال الصوت ديال المايك وال baffle وداكشي حتى هي مناش تتكون، والمعالجات. المعالجات راه كاينين تقريبا شي 4 المعالجات ولا 5، ما عرفتش بالضبط. المهم اللي معروفين، المعالجات اللي معروفين، المعالجات اللي معروفة، عندك ال MediaTek، وعندك Qualcomm، وكاين سميتو داك Speed، SPD تنقول حنا ديك العلامة Speed، هذاك سبيدر من ولا ما، المهم SPD هو معروف بهذا المعالج. وكاين معالجات بزاف، المهم هادو هما اللي معروفين عندنا حنا، اللي مزيانين تنخدمو بهم. المهم تعرف دائرة الشبكة مناش تكون، دائرة الشبكة مناش تكون ساهله، عارف قرا. الا بغيتي تعرف تحفظ دائرة الشبكة هو تعرف بجوج حاجات. اولا تعرف المعالج ديال الاشارة اللي تنقولوا ليه حنا في ال schéma RFP، RF لا اسمحوا لي RF، هذا هو المعالج ديال الاشارة. غادي نهضروا على ال R، هذاك ال PF، هذاك حتى هو تيتسمى هو اللي المكبر ديال هو الطاقة، هو تيكبر، هو اللي تيكون الاشارة صغيرة تيبقى يكبر فيها بحال قلتي، بحال تتزيد في الصوت، فهمتي؟ المهم هاد RF مناش تكون، والغالب ديالو الا بغيتي تعرفو تيكون حدا واحد المذبذب. هاد المصطلحات اللي تنقولها خص بنادم يعقل عليها، تدوي الناس اللي مع المبتدئين. هاد المصطلحات هادو هما اللي تيكونوا، واخا ما تفهموش دابا انت الا بغيتي يلاه تدخل مثلا، يلاه داخل لهاد المجال، هاد المصطلحات ما غاديش تفهموا الا سمعتيهم اول مرة، غادي يجيوك عجيب، هذا واقيلا تيخربق علينا. المهم انت هاد المصطلحات عقل عليهم، من بعد غادي تتي لهم بحال شي لغة تتعلمها وغادي تفهمهم، ومن بعد غادي تكون العلاقة هي اللي غادي تعتمد عليهم في الخدمة. الا دخلتي لل schéma ديال التليفون وكذا غادي تشوف هاد الاحرف هادو الناس اللي يلاه بدات، هما اللي غول في هاد المجال هذا، راه غادي يعرف هاد الشيء، غادي يعرف على شنو تيقول وغادي يقدر يصحح ليه الاخطاء ديالو. المهم الدائرة كاين مكبر الطاقة هو ال PF، وكاين المعالج ديال الاشارة هو RF. وديما هاد RF المعالج ديال الطاقة ديما تيكون هو عنده واحد تيعالج واحد هو خاص، تيعالج الاشارة ديال التليفون. دابا انت تقول منين تتهضر مع بنادم تيعالج ديك الاشارة اللي تتجي من عند داك السيد، شوف منين هو خاص، هو معالج خاص بالاشارة بالشبكه، تيعالج المعالجة ديال الاشارة ديال الشبكة، ماشي بحال مكبر الطاقة. مكبر الطاقة تيكون عاوتاني حدا الانتينا السوكيت، الانتينا السوكيت اللي هي هادي، هي هاد اللعيبة هادي فين هي؟ غادي تنقولها حنا الانتينا ديال السوكيت، الانتينا هي هادي، هي تقدر تبان لكم، هي هادي، هادي هي الانتينا السوكيت، هي هادي، هادي انت هاد الذهبية هادي بحال الذهب. ما تيديروهم الشركة، هي ما عندها حتى شي معنى، ولكن الشركة تتبي تجرب فيها، الله اعلم. شوف هما عندهم اشنو تيخدموا بها. المهم ما عليناش، غادي ندوي مع هاد، درت النظاظر دابا مع الاشاعة ديال، عندي واحد ضروري تضطرني ديك الشعاع ديال التليفون. المهم استافدوا كاملين. هذا بالنسبة للناس اللي يلاه مبتدئة، الناس اللي يلاه قالت بسم الله في هذا المجال هذا، يتعلموا هاد اللعيبة، راك فهمتي؟ هذا مزيان. وعاوتاني الدائرة ديال الترانزستورات حتى هو كاين ترانزستور تيكون في ال carte mère، الترانزستورات حتى هما بوحدهم، فهمتي؟ الترانزستورات راه فيهم الدريفرات، وفيهم ماشي دريفرات هنا ديال سميتو، هذا فيه شي مشكل، réseau، كاين واحد الخط هذا بحال هادي دابا عنده واحد المشكل صغير ما تيخرجش ال réseau دابا، ها هو شتي. صغير، شوف باش عنده واحد اللعيبة صغير وراه ما تتخرجش. حنا غادي نديرو ليها شي سليك، نلقاوها شي سليك وان شاء الله غادي يكون ال réseau. شي حاجة بسيطة دابا تدي لك المشكل في التليفون. كي قلنا الناس اللي يلاه بغات تبدا عارف الدائرة، التليفون منين تيتصاوب وكذا، فهمتي؟ عارفوا اولا من تيتصاوب هو راه المصاوبه راه حالو ساهل، تيديروا ديك ال carte mère وتيبقاو تيديروا ليها واحد الخط هكا واحد الفلتر وتيكبوا عليها واحد المادة وراه تتسمى carte mère. ومن بعد تعرف الدوائر، سمعتي الدراري؟ الدوائر حتى هما تحفظهم دائرة بدائرة وكيفاش بقى داكشي بحال كاع دابا هاد الدوائر انت دير راسك كيف نبسط لك ابسط الدوائر، بحال كما تنقولوا لهم حنا راه دائرة دائرة وشنو عندها المسائل بحال الكوميساريه عندنا حنا الدائرة الاولى ال première ال deuxième neuvième كذا المسائل، وكل باش مختصة. حنا غير التبسيط هذا بحال على سبيل الفكاهة ما عليناش. وكل دائرة باش تخصص، دائرة ال charge حتى هي راه ساهله، حتى هي الدائرة من ال connecteur عندك، من ال connecteur من هنا ديال ال charge كاين المكتف، كاين المقاومة، كاين واحد الملف عاد باش ال circuit ديال ال charge، عاد بال IC ديال ال charge، عاد باش من تما عاوتاني تدفع باش تدفع دوك ديال البطارية، دوك السنان ديال اللي تيسقوا فيهم ملي تدي التليفون. كاين تنقولهم حنا ريش البطارية، عقل هاد الكلمة ريش البطارية، عقل هاد المصطلحات، عقليهم عليهم مزيان، ريش البطارية. المهم مصطلحات غادي نعاود نكرر هادشي. المهم منين تفهم هاد اللعيبات هادو، المصطلحات هادي كذا، المقاومة شنو هي المقاومة، خصك تفهم انت شنو هي المقاومة ديال التليفون ومناش تكون، وخصك المكتف حتى هو كذلك مكتف على التوازي وعلى التوالي. الترانزستورات كما قلنا خصك تحفظهم حتى هما، كاينين ترانزستورات راه ماشي ترانزستورات حتى هما فيهم انواع واشكال وبالارقام ديالهم داكشي كله، والرقم الا بغيت تبدلو تتعقلي على داك الرقم وتتقيلو تديرو في جوجل ديال ال image ديال التصاور، وراه تيطلع لك نفس هذاك الرقم وتقدر تبدلو من carte mère ل carte mère، ويقدر يقول لك التليفون الموديل ديالو اشنا هو. واخاش دابا ال schéma الا بغيت تمشي ليها اما تدير مثلا Note 4 كذا راه ما يمكنش تعطيك، تعطي ديما الموديل، تعرف الموديل اش من تليفون، الموديل مثلا نقول هاد الموديل القدام، الموديل مثلا E 9300 S، E 9300 E، E 9300، وتقريبا تيتشابهوا، ولكن في الموديل وفي ال carte mère ماشي بحال بحال، واخا بحال بحال، واخا بحال بحال في الشكل وكلشي، ولكن في ال carte mère الدوائر مختلفة في ال schéma، تتكون الاختلاف بزاف. خصك تحاول تحوط على هذا الشيء وتقراه مزيان وبالعبارات ديالو، تعلم الكلمات السرية ديالو هما، فهمتي؟ ما تيعطيكم مثلا كذا في الاشارة، دابا المقاومة عندها واحد الاشارة، المكتف حتى هو عنده واحد اللعيبة في سميتو في ال schéma. كذلك المقاومة الحرارية حتى هي مهمة، حتى هي ديال 45 تتسمى 45 K، هادو تعقل عليهم. ومنين غادي تقرا مثلا الدائرة كاملة التليفون منين تصاوب وكذا راه غادي تفهمو. هاتي اي حاجة مثلا جا عندك ال client عنده مشكل في الشبكة، ماشي تمشي ليه للمعالج ولا تمشي ليه لكذا، ما يمكنش، لحقاش المعالج هو كلشي، وتاخذ المعلومات. هاد المعلومة نقول لك الا بغيتي المعالج ديرو خصك تعلم المعالج شوية، الا كنتي مبتدئ ما توصلش للمعالج، المعالج مازال عليه الحال. ان شاء الله تطور راسك وكذا وكذا، وان شاء الله ديك الساعة المعالج راه غادي يجيك، لقاش المعالج راه صعيب في الخدمة، خصك تجي ليه الشبلانه، خصك تعقل هاد الشبلانه حتى هي اللي معروفة عندنا، هاد النطق هذا الشبلانه اللي تاخذ ديك مسطرة، واحد المسطره وتنديرو فيها داك لاندو، معروف هذاك الشيء راه كاين موجود، تدير فيها كذا واحد لا تاند وتتمسح كذا. الشبلانه حتى هي مهمة، تنقولها الشبلانه ديال ال IC هذا. كاين تيكونوا واحد المسطرات بزاف حتى هما تيكونوا النواع والاشكال. المهم انت منين تفهم هاد اللعيبة ان شاء الله راه كلشي غيجيك التليفون ساهل. جا عندك شي واحد مثلا connecteur، غتمشي لل connecteur، ماشي تبدل ال connecteur، تجي تبدل، عبر القياسات ال connecteur، قبل ال connecteur واش يخرج 5 فولت ولا ما تيخرجهاش. تيخرج 5 فولت بلا ما تبدلو، ما تيخرجهاش راه بدلو، راه القضية مزيانه. ما خرجها بتشوف اللي تابع، واش تشوف ال schéma، تشوف واش 5 فولت عاوتاني خارجه تما، تتبقى غادي دقه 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 حتى الفيلتر، تمشي للفيلتر تتوصل لل circuit ديال ال charge، وال circuit هي ال finale ديال هادشي. تقدر تبدلها الا كان شي حاجه، المهم تعبر، ما تبدلش شي حاجة حتى تعبر. العبارات ديال ال métrique، ال métrique ضروري مهم. افوميتر، نقول حنا ال métrique، انت شد هاد الكلمة ديال الافوميتر. الافوميتر مهم، هو الدرع ديال اي فني كما يكون ديال التريسيانه كذا. حنا الدرع اليوم اللي تنعتمدو عليه هو الافوميتر بزاف. عاد باش ال power supply داكشي حتى هو راه مهم. المهم غادي نعاودو نشرح الا كذا، غادي نعاودو نشرحو شي جزء ثاني ان شاء الله. غادي نقول هاد الدوائر كذا، كل دائرة نشرحها ان شاء الله مناش تكون، وشنو الا بغيتي تعبرها كيفاش دير تعبرها، وشنو الفولتات اللي خصك تكون في هادي وفي هادي وفي هادي، باش تسهل عليك الخدمة. ولا شديتي اي تليفون كما يكون نوعو بيجيك حتى انت ساهل. وهذا الشيء، السلام عليكم، نتمنى الدراري تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساوش هادي الاشتراك والدعم، وراك عارف. المهم ما عليناش، انا ما عنديش السوق انا في هذا الشيء. المهم غير تعلم واحد الحرفة والدرس ابو قال، هذيك هي المهم. ماشي الا تعلمتي شي حرفه درتيها في راسك، هذاك هو. انا الحمد لله غنينا الله على هذا الشيء ولا كذا، حنا غير نديو المعلومة وصافي، هادشي اللي كاين. المهم انت راه ابو قال الزنانه، تعقل على هادشي. المبتدئ، هادشي تنهضروا على الناس المبتدئين اللي يلاه بيقول بسم الله. تنتمنى التوفيق للجميع. الله يعاونكم الدراري، الله يعاونكم.